هذه هي أبن salade اللي لازم تجربوها، سهلة وبنينه وخفيفة وتوالم لاصحاب الريجيم. رافقتها مع pain de mie محمص اللي القرمشه تاعو زادت لها بنه على بنه. وبما انه جاي الصيف خبيو عندكم الوصفة تحتاجوها. للوصفه نحتاج قرنون يكون طايب في الماء والملح، وهو سخون نقصوه ونديروا له كمية مليحة من المعدنوس، نربيو له سنة صغيرة تاع توم، نديروا لها زيت زيتونه تقدروا تعوضوه بالزيت العادي، وعصره ملاحة تاع نص كعبه قارص، وما ننساوش رشه الملح ورشه فلفل الكحل. ونخلطوا المكونات تاعنا كل مع بعضهم. والقرنون لازم يكون سخون مليح باش يشرب la vinaigrette اللي درناها. ولهنا تزيدوا لها اي حاجة تحبوها، زدت لها بصل مقصوص و cornichon مقصوص و maïs، فلفل مشوي مقصوص وطماطم مقصوصة وزيتون اخضر مقصوص وزيتون اكحل، حطيت نص وخليت نص للتزيين. وعندي حوالي نص علبة تاع thon، وزدت لها بيضة مغليه مقصوصة، وما ننساوش رشه الملح ورشه تاع فلفل الكحل ومعها رشه المعدنوس. ونخلطوا المكونات تاعنا الكل في بعضهم. بعد ما نخلطوها مليح نزيدوا لها كعبه زيتون كحل من الفوق للتزيين، خليوها تشرب la vinaigrette. Le temps انا نكون حمصت ال pain de mie تاعي، وال salade تاعنا راهي واجدة. وصفه سهلة وبنينه ليه تحضر، وبالاخص الناس اللي تعشق في حاجة اسمها قرنون سلطة. الوصفة اليوم وصفة صيفية بامتياز. كان عجبتكم ديروا لي j'aime، اشتركوا في قناتي، حطوا لي رايكم في les commentaires كان جربتها، وبالصحة والهنا. سلام.